Maintenant, je vais parler du système squelettique. Le chapitre 2, le système squelettique. Quelles sont les différentes fonctions du tissu osseux? Alors, le tissu osseux assure différentes fonctions. Vous avez le soutien, d'accord? Donc, هو بيحمل الجسم. تخيلوا انه مثلا جسمنا ما بقلبه عضام، بيقدر يوقف، بيقدر يمشي؟ اكيد لا. اوكي، روح اعملوا لعبه وقفوا على اجري، اعملوا لعبه من قماش، هات لنعتبر انه هيدا القماش هو بمثابه الموسكل يلي بجسمنا، جربوا وقفوا، بتوقف؟ اكيد لا. فاذا ce qui permet de soutenir هيدا الكور هو هالسكيلت. اوكي، لا بروتكسيون اكيد بيحمي الجسم. داكور، عطينا اكزامبل الكاش توغاسيك يلي هي بقلبها في عندنا البومون والكور. اي بوكس على الصدر لا ما بيروح القلب شقفتين ولا بيروح الكور شقفتين. اوكي، قصدي البومون يعني. فاذا في عندي هون الكاش توغاسيك بيحمي البومون وبيحمي الكور، مثل ما كمان في عندنا البوات كرانيان حاميه الانسيفال. تخيلوا قديش الانسيفال يلي هو النخاع بتقولوا له قديش هو طري، قديش يعني جربوا امسكوه بايدكم وشدوا هيك بيصير متشقفه، بيصير يعني شو بدي لكم، بيصير جال بين ايديكم، عجيبه يعني. فتخيلوا انه واحد ماشي تفشكل ووقع شك على راسه وراسه خبط بالحجرة، يعني الانسيفال شو بيصير فيه؟ فرط، راح داب. اوكي، فطبيعي دونك الانسيفال نحن اكيد يعني سي لو سيستيم نيرفو كي جير توت لي فونكسيون دو كور، من دون سيستيم نيرفو نحن ما بنسوى شيء ابدا، هو بيتحكم بكل الجسم. داكور، اي بورتون سي اون بارتي كي ترو شو بدي لكم مول، كتير رخوة. فإذا أنا j'ai besoin de la bien protéger. Donc cette partie, cet organe, si vous voulez, cette structure, elle est bien protégée dans la boîte crânienne. D'accord? Donc du coup, le tissu osseux, جمجمة الراس يعني بحالة الانسيفال، يعني البوات crânienne protège l'encéphale. Alors le mouvement أكيد يعني نعرف كلياتنا إنه إذا واحد إجره مكسورة ما في يمشي، ما هيك؟ Donc c'est bien l'os qui permet le mouvement. أكيد يعني الأس مع الموسك، يعني لا الموسك لحاله بيمشي الواحد ولا الأس لحالها بتمشي الوحدة. اوكي، فاذا الميوسكل اذا ما كان معلق على قوس وعم ياخده ويجيبه وقت بيعمل كونتراكسيون، الميوسكل بيشد معه القوس لقدام. اوكي، يعني عم يخليه يمشي للشخص. اوكي، فاذا القوس والميوسكل هن معلقين ببعضهم. وزاد الشيء على فكره الارتيكولاسيون، يعني جسم ما في ارتيكولاسيون كمان ما في يمشي. انتم فيكم تطلعوا على الدرج اذا ما في ارتيكولاسيون، اذا ما في عندكم ركبه، اذا اجريكم ما بيتنوا على بعضهم فيكم تنزلوا؟ اكيد ما فيكم تنزلوا. فيكم تركضوا؟ اكيد لا. فاذا بس احكي موفمون يا جماعه معناتها عم بحكي عن قوس، عم بحكي عن موسكل، وعم بحكي طبيعي واساسي، شيء اساسي جدا هن الارتيكولاسيون، مفاصل بايدي. الكوع كتير مهم، الكوع هو بيساعدني اعمل هالموفمون. داكور، فاذا باجري عندي الركبه، عندي الورك فوق كمان الارتيكولاسيون يلي فوق بتخليني كمان اتحرك بطريقه كتير يعني شو بيقولوا سهله. اوكي، فاذا بس احكي موفمون معناتها عم بحكي عن اوس وعن موسكل وعن ارتيكولاسيون. دونك رجعنا على الاوس انه هو اساسي بالموفمون. homéostasie des minéraux. Donc homéostasie des minéraux فإذا هو بيلعب دور بالإكيليبر للمينيرو، الكالسيوم مثلا، الفوسفات إلى آخره. خزان الكالسيوم هو بالعظم. اوكي، دونك اي نقص كالسيوم بالجسم بيروح بيستعار الجسم كالسيوم من العظم. انتم بتعرفوا قديش الكالسيوم كتير مهم، هيك بتعرفوا قديش الكالسيوم بالسيستم نيرفو. قطع معكم وحكيت انا شوي بالسيتو، ما بعرف اذا انتم عم تتابعوا معي بالسيتو يعني، بس حكيت انا انه قديش en fait le calcium بيلعب دور كتير كبير بالtransmission de messages dans le système nerveux central. تذكروا وقت كنتوا تقولوا انه لما يصير في عنا potentiel d'action او transmission للpotentiel d'action au niveau des axones، دونك هل عم نوصل بالبوتنسيال داكسيون لعند الفونت سينابتيك، قلنا انه ما بيصير في ليبراسيون للنيوروترانسميتور لما يكون في عنا اون انتري للكالسيوم. إذا ما في انتري للكالسيوم بالترمينيزون بريسينابتيك مستحيل يصير في عنا ليبراسيون للنيوروترانسميتور dans la فونت سينابتيك. فإذا تخيلوا قديش الكالسيوم مهم. يعني إذا الكالسيوم منه موجود السيستم نيرفي منه عم يشتغل ابدا، لانه النيرون بيحكي مع نيرون تاني من خلال النيوروترانسميتر، بيحكوا مع بعضهم من خلال النيوروترانسميتر. اذا ما في كالسيوم ما عم يحكوا مع بعضهم، قاعدين ساكتين، معناتها ما في تواصل بين لي ديفيرونت ريجيون دو سيرفو. دونك الكالسيوم كتير مهم مشان السيرفو، كمان كتير مهم مشان الكونتراكسيون للموسكل. ما في كونتراكسيون ما في كالسيوم، ما في كونتراكسيون ابدا. القلب كمان هو عضلي، ما بيدق القلب اذا ما في كالسيوم. فالمهم وقتها بده يخف الكالسيوم بجسمنا، منين بده يروح عند الخزان. مين خزان الكالسيوم بالجسم؟ هو السيستم اوسو.
بيان العظام يعني. alors la formation des cellules sanguines تعرفوا كتير منيح انه الخلايا الدم الجلوبول روج الجلوبول بلان هني بتشكلوا من العظم من راس العظم من الابيفيز اطراف العظمه. ما بعرف اذا شي مره هيك طاقه راس العظمه انتوا عم تاكلوا هيك اتكسرت راس العظمة بتمكن شو بيطلع بتطلعوا هيك براسها بتلاقوا انه هيك اسود على احمر غامق كتير كتير. طيب برأيكم هيدا اللون اللي ليه اكوا هاللون الموجود براس العظمة. دونك سي ليي بيان سور ديجا ا لا بريزونس دو فير. عندنا نحن الحديد الفيريتين هو بيتخزن براس العظم. انتبهوا الحديد خزان الحديد بجسمنا هو العظم. بس وين بالعظم؟ طراف الابيفيز وكمان الكبد. اوكي فوالا دونك ليش الحديد موجود دخلكم هون؟ موجود لانه هاي المنطقه تبعت الابيفيز راس العظم هاي المنطقه يلي بدهم يولدوا منها الجلوبول سانغين الجلوبول سانغان يلي هن السلول روج والسلول بلانش الجلوبول بلان والجلوبول روج. داكا مشان هيك هيدا الراس بيكون احمر على اسود لانه عندنا جلوبول روج عم بيطلعوا من هون واكيد الحديد لانه هون بيتخزن الحديد وبيتخزن كمان بمطرح تاني اللي هو الكبد السوداء. تسمعوا كتير منيح إذا واحدة هيك مولدة وطلع من المستشفى قال بيقولوا لها روحي كلي سودا نية. سودا ليش بيقولوا لها سودا؟ كلي سودا نية لأنه السودا مليان حديد فبيعوض عن نقص الحديد يلي خسرته أثناء فترة الولادة. bref donc la formation des cellules sanguines أكيد هي بتصير au niveau du tissu osseux. Je continue. vous avez aussi le stockage des triglycérides لأنه كمان بقلب العظم إذا بتكسروها هاي العظمة الطويلة كسروها بالنص بتلاقوا بقلبها moelle osseuse jaune. d'accord donc la moelle osseuse jaune هي موجودة بقلب العظمة من جوا بالديافيز والموال osseuse rouge اللي هي موجودة بأطراف العظمة بالإبيفيز يلي هون منا تطلع en fait اللي بيخلقوا عنا les cellules sanguines يلي هن الجلوبول بلان والجلوبول روج. Voilà donc, je répète, je reprends. Alors, les fonctions des os et du système squelettique, déjà le soutien, maintenant. Les os du squelette forment une structure rigide. La protection, les os du squelette protègent plusieurs organes internes contre les blessures. Peut-être qu'on exemple le cage thoracique ou exemple la boîte crânienne. Le colonne vertébrale كمان هي اللي بتحمي الموelle osseuse. Alors, le mouvement acquis, étant donné que la plupart des muscles squelettiques sont reliés aux os, lorsqu'ils se contractent, ils agissent comme des leviers sur les os et les muscles produisent le mouvement. Donc, عندي هالمسكل اللي هن attachés على الأس وهالمسكل بس يعملوا contraction بيشدوا صوبة الأس وبيخلوه يمشي يروح ويجي يعني يتحرك ينقل على الأرض بصير الواحد بيمشي. Alors, l'homéostasie des minéraux, le tissu osseux sert de réservoir à plusieurs minéraux, notamment le calcium, le phosphore, qui contribuent à la résistance des os. فإذا هالمينيرو كتير مهمين وهن اللي بيعطوا هالقساوة للعظم. Formation des cellules sanguines مثل ما قلت dans certains os un tissu conjonctif appelé moelle osseuse rouge اللي هو موجود بأطراف العظمة بالإبيفيز يعني produit من الإريثروسيت اللي هن الجلوبول روج كمان les leucocytes هن الجلوبول بلان والترومبوسيت au cours du processus de l'hématopoïèse. La moelle osseuse rouge est composée de cellules souches hématopoïétiques يلي هن هول السيلول سوش يلي هن نفسهم بيولدوا لي هالجلوبول روج والجلوبول بلان. D'accord. Des cellules sanguines en formation. عندنا كمان الأديبوسيت يلي هن دي خلايا دي سيلول دهن يعني بيعبوا الدهن دي خلايا des adipocيtes qui stockent la graisse. Vous avez de fibroblastes et de macrophagocytes à l'intérieur d'un réseau de fibres. D'accord. صراحة ما حأسألكم يعني عن هيدول السيلول شو أنواع السيلول موجودين بهالمنطقة بس أنه juste pour savoir Alors, finalement, vous avez le stockage des triglycérides chez le nourrisson. La totalité de la moelle osseuse, elle est rouge et contribue à l'hématopoïèse. انتبهوا يا جماعة ما تضيعوا بين الموelle osseuse rouge والموelle épinière. الموelle osseuse هي موجودة الموelle osseuse rouge هي موجودة بالعظم بأطراف العظم براس العظم الإبيفيز والموelle osseuse jaune هي موجودة كمان بالعظمة بس بالبارتي سنترال. بينما الموال ابينيير هي الدماغ هي تابعة للسيستم نيرفو وهي موجودة بالعمود الفقري. دكا بتقطع العمود الفقري من فوق لتحت فانتبهوا وقعد تضيعوا بيناتهم. La moelle osseuse jaune contient aussi quelques cellules sanguines. قبل خليني فوق الطشطة هيدي. La moelle osseuse jaune est surtout composée d'adipocytes يلي هن السلول adipocitaires يلي بيخزنوا كي emmagasinent les triglycérides يلي هو الدهن. اوكي
et ces derniers servent de réservoir d'énergie. فإذا هيدا يعني بخزان الطاقة خليني أقول، لأنه بتعرفوا الدهن والشحم هيدا كلياته بيعطي طاقة بس يحترق يعني. فإذا هو c'est un réservoir d'énergie. La moelle osseuse jaune contient aussi quelques cellules sanguines. يمكن يجي بالQCM exemple نضيعكم بين الموال osseuse والموال épinière. انتبهوا لها الله يرضى عليكم، لا تضيعوا بين الموال osseuse والموال épinière. الموال osseuse شيء والموال épinière شيء تاني. Quels sont maintenant les différents types d'os? Presque tous les os peuvent être classés en 4 principaux types. قسمهم حسب شكلهم. Donc في عندي des os longs, عندي des os courts, عندي des os plats et des os irréguliers. خلوني نشوف مين ان هدول الاوس لون. الاوس لون يا حلوين هات لفرجيكم. Donc regardez هيدا الاوس ليكو كيف هو طويل، c'est un os long. وهيدا كمان طويل، c'est un os long. وهيدا كمان نفس الشيء. Donc ce sont des os qui sont plus longs que larges. يعني الطول غالب على عرضهم. هن طوال أكتر ما هن عراض. Comprennent une diaphyse et un nombre variable d'épiphyses. Une diaphyse هي البارتي سنترال هي اللي بالنص هي diaphyse. والإبيفيز هن على الطرف. هون عندي مثلا هي إبيفيز وتحت إبيفيز. حسب يختلف من عظمة لعظمة. دكا في عظمة عندها إبيفيز واحدة. حسب أوكي. فالمهم اللي بدي أقول لكم إياه إنه عندها diaphyse وعندها إبيفيز هي اللي بتكون الأوس اللي بتكون لون. sont en général un peu incurvés, ce qui leur confère une certaine force. يعني ما جايين هيك droit. يعني مثلا هاي عظمة الفخذ مثلا جايبة هيك عندها هيك كوربيور شوي لقدام. إذا بتوقفوا أنتوا بتطلعوا هيك على فخادكم بتلاقوا فخادكم شوي هيك شو بيقولوا بومبي شوي لقدام. ليه؟ لأنه العظمة تبعيتهم هيك عندها هالكوربيور هيدي شوي لقدام. C'est un peu incurvé, d'accord? Ce qui leur confère une certaine force. هالشي بيعطيها صلابة للعظمة. Par exemple, vous avez les os de la cuisse. شو اسمها العظمة تبعيت الفخذ؟ اسمها fémur. أطول عظمة بالجسم اسمها fémur. C'est l'os le plus long du corps humain. أطول عظمة هيدي ما لازم تنسوها بحياتكم. يعني هيدا الاسم لازم يضل عم بيرن بذهنكم أبدا ما لازم تنسوه. لا l'os fémur c'est l'os le plus long du corps de notre corps. Les os de la jambe. فإذا هيدي هي الجامب. بالجامب يا جماعة عندي 2 os. طلع عندي التيبيا وعندي مين؟ عندي الفيبولا. Donc je répète عندي التيبيا وعندي الفيبولا. اوكي فوالا. Donc فيبولا عندها اسم تاني كمان البيروني. بدي احفظ الاسمين ها انتبهوا. البيروني او الفيبولا. داكور. بنرجع يا حلوين هلا هدول حنرجع نشوفهم يعني بعدين ما تعطلوهم كله حيقطع معنا en détail. بنرجع يا حلوين عندي هون بالبغا هيدي البغا وتحت هي الافان بغا. بالبغا عندي الأوس اسمها أوميروس وبالأفان بغا يا جماعة عندي الأولنا يلي هي على فكرة الميديال. تذكروا ميديال بارابور أو راديوس. ميديال قريبة على جسمي على البلان ميديال على البلان ميديان. دونك عندي الأورنا اللي قريبة من جسمي الأولنا والراديوس يلي هي هيك على الطرف هيك صايرة لاتيرال. اوكي وبنرجع بعدين عندنا لي زوس دو دوا صابيع الايدين داكور وصابيع الاجرين كمان هن رفيع بس هن طوال كمان. اوكي يعني طولهم غالب على عرضهم. دونك سون بلو لون كو لارج. اوكي فاذا هدول العظام تبعون الايدين والاجرين بنسميهم فالانج. اوكي les os courts maintenant alors وقت بحكي court يعني غالب عرضهم على طولهم. ce sont des os aussi larges que longs. sont cubiques. regardez ليكوا طلعوا هون ليكوا قديش عرضهم واضح كتير منيح. ليكوا هون قديش عراض ليكوا هون. اوكي شوفوا هون عند الاوس دو بيي. regardez شايفين صايرين شوي كوبيك. donc sont cubiques la plupart des os du poignet. poignet اللي هن هون المفصل الايد يعني بالمنطقه. regardez هون الاوس du poignet. اوكي vous voyez là هدول هن. وكمان لي زوس دو لا شيفي اللي هن تبعون الكاحل الاجرين. هون بنلاقي لي زوس كور. بس انتبهوا منو مطلوب منكم تحفظوا هاي الاسماء تبعون الاوس دو لا شيفي. الاستراغال والكيبويد والبعرف شو السكافويد هدول منهم مطلوبين تحفظوهم. اوكي بس بيهمني انا فرجيكم اعطيكم اكزامبل انه الاوس كور وين بلاقيهم او نيفو دو لا شيفي بالكاحل et au niveau du poignet اللي هو عند مفصل الايد. Maintenant, vous avez les os plats. Les os plats sont généralement minces, كتير هيك رقاق قصدي.
offre une excellente protection et de nombreux points d'attache pour les muscles. وقت بحكي protection معناتها عم بعطيكم اكزامبل الكران. ليكوا هاي جمجمة الراس، القص يلي بشكل جمجمة الراس هن كتير رقاق. اوكي، رقاق كتير مانس. اوكي، مثل الورقة بس هن كتير قواية على فكرة، ايه كتير ريجيد. offre une excellente protection للدماغ. اوكي، هلا وقت بحكي de nombreux points d'attache معناتها عم بحكي عن تحت. ريغاردي point d'attache مثلا هيدا بحالة الكاش thoracique من قدام عندي sternum، ماشي. عندي كمان لي كوت يلي هن الأضلاع يلي شايفينهم، هدول الأضلاع نقول لهم بالعربي الريش، ما بعرف إذا مزبوط ولا لا. فالمهم هدول الكوت على فكرة هيك مبلطحين، إيه منن لا مدورين ولا شيء. صحيح العظمة هيك طويلة بس قالي بلات مرقوقة رق، ماشي. دونك فوالا vous avez alors les côtes. عندي السترنوم، اوكي، qui recouvre les organes du thorax يلي هن البومون والكور، وكمان عندي les autres organes المعدة ومدري شو. الأوزوفاج باردون، excusez-moi الأوزوفاج والتراشيه وهالقصص. بنرجع يا حلوين على الظهر من ورا، عندي هيدي العظمة اللي هي سكابيولا، يمين وشمال مبين، يعني بتشوفوه هيك، يعني بتشوفوه أكتر شي عند الواحد اللي بيكون هيك ضعيف ومحسك كتير، عظام جسمه حتطلع مبينة هيك لورا، لبرا قصدي، مبين هيك من ورا على ظهره في هيك عظمتين كبار مبلطحين اسمهم سكابيولا، أو عندهم اسم تاني اللي هو الأوموبلات. انتبهوا بدكم تحفظوا الاسمين، السكابيولا وكمان اوموبلات. فاذا هودي سوسون دي زوس بلا، وهودي كتير مهمين. ليه؟ لانه وقت بقلكم دي بوين داتاش بور لي موسكل، يعني الموسكل بيعلق عليهم، بيتربط عليهم هون، يعني منطقة الصدر وهالمنطقة هيك كلها مليانة عضلات. هالعضلات على شو بتتعلق؟ بتعلق على عظام. مين هودي العظام اللي عم تعلق عليهم؟ هن هودي السترنوم. شو عندي انا بهالمنطقة اساسا عظام؟ عندي الكاج thoracique، دونك بدها تعلق على العظام حتى كي فورم لا cage thoracique. اوكي فوالا. Enfin, ici, vous avez les os irréguliers. Irréguliers يعني ما عندهم شكل بالمرة، ما قصدي ما معروف كيف شكلهم. présente une forme complexe، ما مفهوم كيف شكلهم، كتير مشبكين وكتير كومبلكس معقدين. مثل مثلا regardez هيدول الفرتبر، فقرات الظهر، كتير هيك عجيبة شكلهم. n'appartiennent à aucune des catégories précédentes، يعني لا بصنفهم من ضمن الأوسلو ولا الكور ولا البلا، معقدين يعني عجيبة. فإذا هودي appartiennent à la catégorie ou à la classe des os irréguliers. من النهول هدول الفرتبر et certains os de la face qui sont des os irréguliers. شوية عظام بلاقيهم بالفاس بالوجه كمان هن qui font partie des os أو qui sont considérés comme des os irréguliers. نرجع كمان يا حلوين عنا فينالمون لي زوس سيزامويد او باغ اكزومبل الباتيلا. هو فعليا تركيبتهم الاستولوجي تاعتهم مختلفه عن لي زوتر اوس، هن عباره عن دي ستركتور كلسوا كالسيفي، صاروا كتير قاسيين وريجيد. فرجعت بعدين بما انه صاروا قاسيين ومكلسين كالسيفي، رحت حطيتهم من ضمن الاوس، les différentes os والسيستم سكوليتيك. اوكي، فاذا من ضمن هدول الاوس سيزامويد عندي هيدي الاوس اللي هي موجوده بالركبه، من إلا الباتيلا، عندها اسم تاني روتول بيرجع بيقطع معنا بعدين. اوكي فوالا. على فكره الاسماء يلي موجوده ما بتهمني انا هون هلا. مثلا هون انا ما مطلوب منكم هلا تحفظوا هالاسماء، لانه انا لسه ما حكيت عنها. انا بهالصوره عم فرجيكم بس شكل الاوس، ما اكثر من هيك. Ok, yani ne vous fatiguez pas à retenir maintenant le nom de ces différentes structures ici. ماشي. بينما هون مثلا لا، صرتوا بتعرفوها، صرتوا بتعرفوا من فوق، صرتوا بتعرفوها هيدي الفيمور، العظمة تبعية الفخذ، وصرتوا بتعرفوا تحت بالإجر عندي التيبيا وعندي الفيبولا أو البيروني، n'est-ce pas؟ Voilà, donc c'est tout la séance Heidi. La prochaine séance, donc je vais parler des divisions du système squelettique. Le squelette d'un être humain comprend 206 os يلي هن مقسمين en deux divisions principales. مقسومين لسكيلت اكسيال، انتبهوا على فكرة سكيلت اكسيال اللي هو هذا اللي بالوسط هون، اللي هو الراس مع الكو مع التخون، وسكيلت ابنديكولير يلي هن على الطرف اللي هن الممبر سوبيريور الايدين، وبعدين الممبر انفيريور الاجرين. دونك في عندي هاد 206 عظمات هن مقسمين ل 80 os
du squelette axial et 126 os du squelette appendiculaire ou squelette اللي هن هدول الممبres supérieur ou le membre inférieur. D'accord? Donc la prochaine fois, je vais expliquer ici هالبارتيات هودي. أكيد مطلوب منكم تحفظوا كل هالأسماء هيدي، بس تخيلوا هلا أنتم حتلاقون شوي صعبين، بس بكرة حتكتشفوا قديش هينين بس لحتى تمسكوا الكور مزبوط. حيصيروا شيء يعني évident بالنسبة لكم وتحفظون بشكل سريع. Voilà, donc je vous verrai la prochaine séance pour continuer l'explication de ce chapitre. Merci et à la prochaine.